خليني أسألك على صفقة أرض العلية. نعم. اللي تعتبر هي من أكبر وأشهر الصفقات العقارية أشهر صفقات العقارية بالسعودية. نعم. وش قصتها؟ كان فيها أول تحالف على أساس مع الوالد وشيخ عبد العزيز الموسى أن شراها بريال ونص، وبعدين دخل فيها منافسة معهم اللي هو مؤسسة بدر، كان فيها الشيخ الجماز والشيخ حمد بن سعيدان، وصارت من نصيبهم شروها بريالين الا ربع. كيف أنا ودي أعرف كيف تمت المفاوضات وإيش اللي جاب الطاري؟ هل كانوا متحمسين لها شايفينها فرصة؟ اي كانوا يرونها فرصة، بدأوا يتعرفوا على العقار ويرون أن الرياض، هم يرون أن الرياض كان هو الميزة اللي اشتغلوا شمال الرياض، هم يرون لأن في ناس اشتغلوا في جنوب الرياض يعني كانوا متوزعين الناس، وكان فيه خلاف بين الموضوع يعني هل الشمال، بعض الناس قال الشمال لا ما في امل الناس تروح الشمال، يعني ذيك الايام قالوا والله الشمال ما، الفئه ذي اللي اشتغلوا في الشمال هم اللي يعني على قول فازوا بالعقار. فازوا. فمؤسسة بدر شالوها بالليل ربع، جمعوا مساهمه عقاريه، بعدين تفاهموا مع الشيخ عبد العزيز الموسى انه ياخذ حصه من الارض. ابغى القصه كيف بدت، يعني مين اللي اقترح نروح على العليا، ومين اللي بدي يجمع المساهمين، وكيف جمعوا المبلغ، وش نقصهم؟ هو عرض، هو الوكيل عرضها، بدأت تعرض انها في ارض بتباع اللي هو ارض العليا، انه فيه نيه بيع، فبدأوا العقاريه هذا لانهم هذول مجموعه اللي هم مؤسسة بدر اللي هو كان فيها الشيخ حمد بن سعيدان والجماز، هذا مجموعه ما لهم علاقه بالمجموعه هذه، والمجموعه دي كان بينهم منافسه على اساس من هذول قدموا ريال ونص وذول رفعوا السعر الى ريال الا ربع، يعني على ذاك الوقت ريال الا ربع يعني تنافس عادي. شروا، صارت صفقه من نصيبهم، من نصيب تحالف اللي مؤسسة بدر. نعم، اللي هم بن سعيدان، الشيخ حمد بن سعيدان والجماعه صار من نصيبهم التحالف. اوكي. اثناء فتره الجمع في تفاهم كان مع الشيخ عبد العزيز بصفه انه كان له رغبه انه ياخذ جزء ويحسب له جزء في الارض. نعم. فدخل فيها على اساس الحالي طبعا انه دخل في الشروه انه تكون الصفقه جزء منها للشيخ عبد العزيز الموسى. واي شيء الشيخ عبد العزيز الموسى المفترض انه يكون مع بقيه التحالف. بالضبط. نعم. طبعا هو الطريقه هذه يشتري، بعدين كل واحد يقول مثلا كم تبي الربع، تبي الثلث، كل واحد حسب امكانياته في وقت البيع، كل صفقه توزع في وقتها يعني تحسب امكانياتك الماديه. دخلوا التحالفين مع بعض. هذه سوت نقله، يعني اليوم انت شريت بالريال الا ربع، اول ما زاد سووا حراج بلكات، يعني واحد من البلكات الحين موجود من الوقت هذاك لم يباع. ومين اللي يملكه؟ الوالد الله يسكن الجنه، اول من ادخل نظام التاجير الطويل، يعني تاجير 20 سنه 15 سنه ما كان حد يؤمن فيه، فهو كان يرى، هو ما يحب يبيع الاراضي يعني، فيرى ان الاجار يعني دخل والارض الملكك، يعني خلي الناس تشتغل لك وارضك لك، فهو من اوائل اللي اجر، حتى الناس كانوا يستغربون 15 سنه و20 سنه يعني كانت ما هي موجوده الوقت هذاك ابدا، يعتبروها انها فتره طويله من العمر. 20 سنه يقول شلون تاجر؟ بعد كذا صار ياجر، انا اذكر اجر اللي على الملك فهد، واجر اللي على التخصصي، واجر كله كان ياجرها فترات طويله، تمر السنين سبحان الله والارض تزود. يعني هذاك الوقت المزاد يعني كانوا شارين ريالين الا ربع، اذكر في المزاد شرى البلك هذا ب 26 ريال، هذا اول مزاد اقيم فيه البلكات، وكانت هي انطلاقه خلاص، انطلقت العقاريه فعليا بعد ارض العليا انطلقوا خلاص. وبعد كذا كم وصلت الاسعار في البلوك الثاني؟ اليوم يعني تكلم اليوم وصل الملك فهد وصل تقريبا 20,000 ريال حاليا يعني. فهو الوالد الله يسكنه الجنه كان يرى الاحتفال، هو ما يحب يبيع خاصه المؤجر، هو يقول اي شيء فيه ريع دخل، وكان ينصح واحد يعني يقول خل جزء من راس مالك هذه تتداول، تشتري في عقار وتبيع، وجزء لا دخل ثابت، واذا اجرت او دخل ثابت لا تبيع خلاص. الان اغلب العقارات اللي للوالد اللي هي على طريق التخصصي، على طريق العليا، على طريق الملك فهد، وفي غالبيتها تؤجر. نعم. والمباني اللي عليها بعد زمن تعود له. نعم. هذه سياسته هو، عنده فلسفه ان هذه ارضك تزود زين ويبني لك الواحد وانت تاخذ اجارك.